بدي عبايته اللي عرق فيها هو عم بدافع عني وعن ولادي وعن اخواتي وعن ارضي. حجم التأثر والتفاعل الشعبي الذي رصدته كاميرا المنار مع ريم بعد توقف العدوان كان أكثر من ظاهرة ملفتة. أنا إذا ما كنت هون عن جد وين بدي أكون؟ شو بدي أقول لبنتي؟ وأكثر شيء مفرحني، أكثر شيء مفرحني، أنا صار لي 20 يوم بالساحات. هالوعي السياسي عند هيدا الجيل. أنا مقاومة ولست حزب الله. أنا مع المقاومة ولست مع حزب الله. سياسة حزب الله الداخلية لا تمثلني كمواطن. كفى.